السلام عليكم خوتي المتابعين داخل الوطن وخارج الوطن. كما شفتوا خوتي المتابعين جيتكم فيديو جديد خوتي المشاهدين، وبغيت نشاركو مع خوتي المتابعين. انا اليوم كنحك في المعينات ديالي، بغيت نشارك معكم الكويزينه ديالي اللي باقا ما وريتهاش ليكم، بغيت نشارك معكم الفرحة ديالي. واخا خوتي المتابعين باقا ما صلحتهاش، كما كتشوفوا الكوزينة اللي كنت كنشقى فيها دايزه عندكم في الفيديوهات اللي كنت كنصور. واليوم غنشارك معكم فيديو جديد في الكوزينة ديالي اللي صايبت. باقا خوتي المشاهدين ما مصلوحة والو، انا فرحانة بها، حيدت ديك العشه وحيدت داكشي المهم مابقاش كنشقى فيها، وغنشاركها مع خوتي المتابعين. وبقاو معايا من الاول حتى الاخر، بقاو معايا تنحكم مويعناتي، ماشي شحال حكيت ديال المواعن. المتابعين كنحط المواعنات ديالي، وكنتمنى يعجبكم هاد الفيديوهات ديالي. نحك هاد البرايمتين مزيان، كنت مقهوره خوتي المتابعين، ما عنديش كوزينه وانا سابقه مع مصلحتها. المهم نلقى فين نستف مويعناتي وفين نغسل مويعناتي، وانا بفرحة فرحانة انا كنت مشاركة مع خوتي المتابعين، وكنتمنى خوتي المتابعين تقبلوا عليا على الكويزينه ديالي اللي غادي نوريكم. وبقاو معايا خوتي المتابعين تنكمل مويعناتي بحكان ونوريكم الكويزينه ديالي. كما شفتوا خوتي المتابعين الكوزينة ديالي باقا دابا كنرجع في المواعن، وقلت نشارك مع خوتي المتابعين الكوزينة ديالي. كما شفتوا هي اللي بنيت، واخا باقا ما صلحتهاش. المهم حيدت من ديك العشه اللي كنت كنشقى فيها، وانا فرحانة بزاف هاد الكوزينة عندي. المهم حيدت من القطرة ديال الشتا، وحيدت من الميكا كتنقصني في وقت الشوم، كتزمط عليا. يبقاو معايا خوتي المتابعين كنمشيو المعلات ديال الكوزينة. كما شفتوا خوتي المتابعين المعلات ديالي اللي حكيت، الكوزينة ديالي الجديدة اللي وريتكم. ايوا كنتمنى خوتي المشاهدين تدعموا القناة ديالي وتبارطاجوا الاصدقاء ديالكم، وما تنسونيش خوتي المتابعين بالجيمات ديالكم اللايك، وتدعموا مع القناة ديالي باش نجمع السوايع خوتي المتابعين. وشكرا اللي كيتبعوني، وبالسلامه عليكم خوتي المتابعين.